أنت مبسوطة؟ لا. بظل كل هال صعب تكوني مبسوطة يعني صعب، في شيء جواتك مأخوذ منك، صعب. صح. أنت ذكية؟ ايه بكل تواضع. لا الحقيقة. أنت ناجحة؟ ايه بعتقد. ايه. أنت حبابة؟ حبابة كثير. أنت خويفة؟ خويفة ايه ببعض المطارح. أنت مؤمنة؟ أنت مغرومة؟ ليه فكرتي شوي؟ لا نص يعني على نص. انه عم ببحث عن الغرام لي فترة طويلة ليه؟ عن الغرام الحقيقي مثل ناريمان وراغب وزيد، يعني مثل المسلسل. ايه عبالي كثير هيك شيء يكون جارف هالقد. هلا اذا في استعداد بيقولوا اللي هو الغرام هو مش دائما الشخص هو الاستعداد، يعني كمان قديش انت عندك استعداد. الهيئة الاستعداد موجود، يعني انا حاسه ما بتطول القصة. ان شاء الله، الله يسمع منك. خلينا نشوف كريستين. كريستين توصت فيك عن جد، كارتك كان هين سهل كثير، سهل ما هيك؟ اقول لك رح توصى فيك نفس الشيء؟ ما بتمنى، لانه شايفه كروت قبل صعبين كثير معها. ما هو حظك نصيبك الهيئة. كريستين، انتظرناهم من الغرب فاتونا من الشرق. لا ومبينه من اولها من الابيض للاسود. قلبت قلبت قلبت. ان شاء الله الكارت كمان ما يكون قلب كمان. ميرسي كريستين. ميرسي. شو مكتوب على كارتي؟ يعني مطلوب مني شيء أنا لا أجيده على الإطلاق، اللي هو المطلوب أغنية يا قضامة مغبرة مع الرقصة. وأنا ما بعرف غني، بس يعني. طيب إذا حطينا الغنية بتعرفي ترقصيها؟ يعني فينا هيك على الكرسي بعملكم إياها وبقول كلمتين. طيب يلا. إذا هو كارت خلص لازم. خلص يعني كارت جبروك جبروك ما في الكارت. بلشي فيها وانا بلحقك. ايه بتلحقي، قالوا لي صوتك حلو اصلا. لا بالموسيقى موجودة الغنية. والله. طيب يلا. يا قضامة مغبرة ويا قضامة ناعمة. لا بدك تعمليها بالحركات. يا قضامة مغبرة ويا قضامة ناعمة، جوزي لما نغبرها كنت بجنبه نايمة، شوف عيني شوف، شوف روحي شوف، شوف عروستنا شو ناعمة. حلو.